اجى هذا يا معود؟ وينك ابو الجراد؟ لا تخبطني، تعال. لحظة لحظة لحظة، تعال بابا. شو تصيح؟ شلون؟ شو تصيح؟ وانت منو يمك حتى اصيح عليك انا؟ احترم نفسك واعرف ويا من تحكي. منو ويا من؟ لك باوع بس هذا البنطلون البوري اللي لابسه اللي يقرا اللي حفره مالته منها جاية هيك السرد ناصي، اشتريته ب 62,000 يسواك يسوى عشيرته. لك امشي لك امشي، تروح فدوه الحفرة مال بدي مالتي، اسبوع كامل ادور عليه بالكراده يلا لقيته. تحترم نفسك لا انزع هذا الحزام الجلد الطبيعي اقطع عليك، هذا اللي اشتريته ب 42,000 ولقيت اخر قطعه، لان في هذا البوك الحرف H مو موجود منه. Wow، زين هذا اذا حرقه ما عليه شيء؟ هذا لا بطل وجهه. لك دمشي لك دمشي، لك والله ضربك بهذا الحدار الروغاني الاصلي الايطالي اللي اشتريته من المنصور، اسبوع كامل ادور عليه يلا لقيته. بس منزلين بالفيس طرحات هواي من عنده. صدق والله؟ والله. شلون فاتتني؟ دمشي لك فارغ! اهفك راجلي هسه اخلي هذا الاسوار العقيق يطبع بوجهك، هذا اللي اشتريته من الامازون واسبوعين يلا وصلني دليفري. زين هذا بالوان؟ اي بالوان، انا اخذت الجوزي لان موالي مو موت. لك دمشي لك! لك دمشي والله العظيم اضربك بوكس بهذا المحبس ابو الشعرايه اليماني هذا بشمس هيك لمعة لمعة قوية. شوفه هذا اصلي؟ طبعا اغشك لعد. حلو هذا اصلي. دمشي لك لحد الان ما بشوفك العين الحمراء وما اريد لك هاي النظارة اللي اشتريتها ب $100، هي ب $200 بس سوي خصم الي. زين هاي رايبان اصلية؟ هي اصلية واشتريتها وطلعوا هاي الحبل هديه لان انا زبون. تستاهل تستاهل. لك دمشي لك دمشي والله العظيم اهفك بهذا الزنجير مالتي اللي اسبوع كامل تتوسل بي صاحبتي الله قطيته من عندها. قطيته بس الزنجير؟ لا قطيتها هواي شغلات. صدق؟ عندك صورتها؟ طبعا. دمشي لك لك دمشي لك يلا. بس لحظة بس لحظة بس لحظة شباب، على كيفكم، ما تسوى تعالكم ملابسكم ذاك الحساب. احترم تيشيرتك ولا تتدخل، okay يلا. دمشي لك هبوري البس بوري يلا تحكي وياي. وحق هاي المحفظة الجلد انا جاي بس داهد النفوس. لك يولي هذا تافه يولي لك يتجاوز علي بالبوت مالته هذا اللي يموت اللي عاجبني. لك تمشي لك انت لو بك خير مو تتسبع بالحفره مال تيشيرتك. لك تمشي لك يتجاوز علي بهاي المناظر الاصلية. لا لهنا لو بس جرحت لك مالتي وانا ما اسكت بعد. كافي شباب كافي كافي شباب كافي كافي، الله يخليكم، مشكلتكم اكبر مع الملابس بالكراده ما يحلها. بس انا عندي واحد عرف ماكو جايب طرحات تموت. لا لا نروح هناك نحل المشكلة. حلوات؟ حلواتي موتين. ماركات كلها ماركات. ماركات والله العظيم ماركات. دي يلا يلا عني وراك. باوع ليش؟ اذا انت لباس تعال نمشي هناك نفتح ساحة ونشوف من يشتري اكثر. يلا تعالوا.